وانا توني شفت لقاء، يعني صراحة مو قهرني ولا قهر، لا بالعكس، شفت الواقع يعني بيه، شفت الانسان يعني من نقول عليه ام، يعني صحيح نفتخر بيها، بس اكو ام، الام تختلف. امهاتنا يعني الله يحفظنا ان شاء الله. بس شفت مثل هاي الام تقول مسألة هاي المقدمة، ما ادري المحتوى هابط، تقول هاي بنتك. ردت علي الجميلة جمال العراق حاليا، هي ما مسوي، لا مسوي نفخ شفة ولا مسوية filler ولا مسوية فتوسوس ما يسمونه انت حتى ما عارف انه ايه، والابر هاي كساوة ضاربتها. قالت لا شنو هاي تشلها ملها؟ البنية والله تضحك، يا سبحان الله، ضحكة تموت بالله العظيم، ضحكتها كلش حلوة. او الحسين احلى من كذا اثنيناتن، وحق الحسين احلى من كذا اثنيناتن، يقولوا كذا.